أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثار من لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سيدا جرذا أما حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ والفجر الكهف قال ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذان في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم للعالم حجوا بين أسال ما لبثوا ومدى نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا وقال ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افتراه على الله كذبا وإذ يتزلزلون ما يعبدون إلا الله فافوا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس ذات لا تزاور عن كهف ذات اليمين وإذا غربت تقرض ذات الشمال فهم بوجبة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فالمهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتهزم يقادم ركوض فنقلب ذات اليمين وذات الشمال وقلب باسط ذراعي بالوسيل بالصلاة علم وليت من فرارا ولم ولئت من رغبا وكذلك بعثناهم ليثاروا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما وبعد يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف فلا يشركن بكم أحدا وإنهم من يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في الملة ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك آثرنا علم يعلموا أن وعد الله يكون أن الساعة لا ريب فيها إذ تنازعون بين مقابلهم قال بنوا علم بنيان ربهم من عالم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي عالم بما يعلم إلا ما يعلم إلا قليل ولا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا فاكم في الكهف 300 سنين وازدادوا تسعة قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به واسمع ما لكم من دونه من ولي ولا يشرك بكم أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فردا وقل الحق من ربكم ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط من سرادقها وأن يستغيثوا يغاث بماء كالمهل يشفي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا لصالحين لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا حضرا من سندس وسبرق متكئين فيها على الأرائك نعم والثواب المرتفقا واضرب لهم مثل رجل جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وخفنا بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين أدخلا ولم تظلم منه شيء فجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر وقال صاحبه يحاورون أكثر منك مالا وعز نفرا ودخل جنته وظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولا أردت لربي لأجدن خيرا منه منقلبا قال له صاحبه يحاور وكفرت بالذي خلق من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا فعسى ربي يؤتيني خيرا من جنتي ويرسل علي سبحانه من السماء فتصبح سيئا دلغا أو يصبح أسماء وغورا فلن تسي له طلب وعيد من ثمره واتبع يقلب كفي لا ما أنفق فيها وهي خافت لا عروش ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرون من دون الله ما كنا منصرا هنالك الولاء لله الحق وخير ثواب وخير عقبى واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما أنزل الله من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح شيئا تزروه الريح وكان الله ولا كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير عملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزا وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقنا أول مرة زعمتم أن لن نجعل لهم موعدا وذل الكتاب وذل المجرمين مشفقين مما فيه يقول يا ويلنا ما هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن فوسوس عن أمر ربه واتخذونه وذريته أولياء
من دوني وهم لكم عدوا بئس للظالمين بدل ما أشهدتم من خلق السماوات والأرض ما خلق أنفسكم ما كنتم تدخلون المؤذين أوذاب ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موقعا ورأى المجرمون النار فظنهم واقع ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وقال الإنسان أكثر عن شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا وكفروا بالباطل يدعوا بالحق واتخذوا آيات ما أنذروا ذوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدم يداه وجعلنا إنا جعلنا في القلوب مكنة يفقهوا وفي آذان وقرا وأنتم تدعون إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذ بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعدا لن يجدوا من دونها موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لهم مهلك موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحر لا أمضي عقبا فلما بلغ مجمع بين اليمين نسي حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاء فذا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا قال أرأيت إذا بينا للدار فإني نسيت الحوت وما أنساني إلا الشيطان أذكر فاتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثار ما قصى ووجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع صبرا وكيف تصبر على ما لم تخذ به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا عاصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن حتى أحدث لك من ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة فغرقها قال أخرجتها لتغرق أهلها لقد جئتك نمرا قال لم أقل لك إنك لن تستطيع صبرا قال لا تؤاخذ مما نسي ولا ترهق من أمري يسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتل نفسا بغيا بغير نفس جئتك نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع صبرا قال إن سألتك عن شيء بعد فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا يضيفهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام وقال لو شئت لاتخذت لي أجرا قال هذا فراق بيني وبينك فنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت مساكن يعمل في البحر فارت عيبا وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمن فخشينا يريكما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلام يتيم في البحر في المدينة فكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن أمري ذلك تأويل ما لم تجعل صبرا ويسألون عن ذي القرنين قل تتلو عليكم من ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل سبب فأتبع حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمية ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرن إما أن تعذب وإما أن تأخذ به مثنى قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ويعذبه عذابا نكرا أما من آمن ومن الصالحين فلو جزاء الحسنى فسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وضحتنا بما لديه خبرا ثم أتبع حتى إذا بلغ بين السجن وجد من دون ما قوم لا يكاد يفقهون قالوا يا ذا القرن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض وهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبين سدا قال ما مكنني في ربي خير فعينوني بقوة نجعل بينكم وبينهم ردما آتوني ذبر الحديد حتى إذا ساوى بين السدين كان حتى إذا جعلوا نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا أما استطاعوا يذروا وما استطاعوا نقبا هذا هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض من في الطور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين أذن الذين كانت أعينهم غطاء من ذكري وكانوا لا يسمعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فبدت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا من الصالحين كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئني بمثله مددا قل إنما أنا بشركم مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم واحد ومن كان يرجو لقاء ربي فليعمل من صالح ولا يشرك بعباد ربه أحدا.